خوتي تبارك الله عليكم، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير مزيانين؟ كنتمنى من الله تكونوا كاملكم بخير وعلى خير. فاليوم الصراحة الله جيت نتكلم على واحد الحالة إنسانية كتقطع في القلب بزاف وبزاف. الصراحة الله هذا الأخ اسمه ياسين، مريض بالسرطان مسكين، نسأل الله الشفاء له. وبزاف د الناس اخوتي كنسمعوهم مريضين بالسرطان، نسأل الله الشفاء للجميع. كتسمع اخر باش مات بالسرطان، باش مات بالسرطان، نسأل الله الشفاء للجميع. وهذا الولد مسكين يلاه باقي صغير وعنده عامين، صراحة الله زعما قطع في قلوب المغاربة جميعا صراحة الله. وحاليا بأن أخ ياسين هو من مدينة تطوان، وحاليا هو يتواجد في مدينة طنجة يتلقى العلاج. ولكن المشكلة بأن الدول اللي خصو، مثلا الدول اللي خصو ما جبروهش هنايا، يعني ما كاينش في المغرب، كاين خارج بلد المغرب. فما كرهتش يا الخوت هذا ال message يوصل شي محسن ولا شي محسنة تعاون هذا الولد، لا الله وعسى إن شاء الله يقوم بخير في صحة جيدة يا رب. وكنقول الأخ ياسين ديالي الله يشافيك، الله يداويك، الله يشوف من حالك، والله يشافي جميع الأمة الإسلامية يا رب اللي فيهم الأمراض، الله يشافيهم جميعا. وصراحة الله العائلة ديالو دراوش الحال على قدها، يعني الناس بسطاء، ماشي يعني شي عائلة الصراحة الله غنية. فالشي اللي كنقولو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.